السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة التكامل التقني. إن شاء الله قبل ما نبدأ الشرح نتمنى ان انتم تشتركوا في القناة عشان تشجعونا ان احنا نعمل لكم فيديوهات جديدة، والاشتراك في القناة هيكون اسفل الفيديو بالشكل ده. طيب ورجعنا لكم تاني علشان بإذن الله هنقول لكم على حاجة مهمة قوي، اللي هي ايه؟ احيانا لما بتيجي تشغل الكمبيوتر بتلاقي النت مش عايز يشتغل رغم ان كل حاجة متوصلة على الكمبيوتر صح، بس تيجي تشغل نت تلاقي مفيش نت. طيب ايه السبب ان النت مش عايز يشتغل مع ان كل حاجة متوصلة صح؟ العيب دوت يعني انا واحد من الناس تعبت لحد ما ما عرفت الحل بتاعه، وكان حل يعني ما كنتش اتوقع ان هو اللي يفصل النت عن الجهاز. اللي هو ايه؟ اللي هو ان لو التاريخ والساعة بتوع الجهاز مش مظبوطين عمر النت ما هيشتغل على الجهاز. يعني لو الساعة والتاريخ بتوع الجهاز الكمبيوتر عندك مش مظبوطين كده عمر النت ما هيشتغل، رغم ان كل شيء هيبقى متوصل تمام والنت يعني باين ان هو متوصل في الجهاز وكده، بس هتيجي تشغل مش هتلاقي حاجة. وعلى فكرة يعني مش هتلاقي فيديو على اليوتيوب شرح الموضوع ده، لان انا وقعت في المشكلة ديت وفين وفين على ما عرفت الحل بتاعها. يعني ان التاريخ اما يكون مش مظبوط على جهاز الكمبيوتر عمر النت ما بيشتغل. طيب العيب من ايه؟ طبعا لما بنظبط التاريخ ونيجي نطفي الكمبيوتر تاني بنلاقي التاريخ بيرجع ايه؟ بيبقى مش مظبوط، بيرجع برضك إيه على يعني ما بيظبطش برضك. فلحد ما عرفت العيب ان هو في البطاريه اللي هي في المذر بورد اللي هي بالشكل ده. البطاريه ديت هي المسؤوله عن حفظ التاريخ وبعض المعلومات في الجهاز، اللي هي معلومات البايث والحاجات ديت. يعني لما انت بتظبط الساعه والتاريخ ديت اللي بتحفظ المعلومات ديت مهما طفت الجهاز بقى، يعني ممكن تدفع حتى لو سنه، دي بتفضل بتحفظ المعلومات بتاع اي حاجه انت عملتها في الجهاز. طبعا دي يعني ايه اسمها بطاريه؟ دي انت ممكن تجيبها من عند اي واحد بتاع كمبيوتر ب5 جنيه، بتفك اللي هي القديمه وتغيرها من عند اي واحد بتاع كمبيوتر بتعملها بتاع 5 جنيه في الحدود ديت يعني. فديت عمر التاريخ ما هيتظبط في الجهاز، ما هيفضل يعني الحفظ بتاعه مظبوط في الجهاز الا لما تغير البطاريه دي، لانها يعني ايه كل فتره كده بتعوز تغيرها، ما ممكن كل سنه ولا حاجه تبع اي ما انت بتشغل الجهاز. طبعا دي فكها سهل جدا، مجرد ما بتضغط عليها كده في حته حديده صغيره هنا كده، مجرد ما بنبعدها كده عن نشوفها مع بعض كده اهي بتطلع معانا. طبعا بتاخدها كده وعند اي واحد بتاع كمبيوتر تقول له انا عايز بطاريه بس بدل ديت، وهيديك واحده بدلها. وطبعا بتركبها تاني بنفس الشكل كده، تقوم حاطينها كده اهوت في المكان ونقوم ايه ضاغطين عليها بالظبط كده. فكها سهل يعني وتركيبها مش في اي حاجه. ديت اللي مسؤوله عن حفظ التاريخ والساعه في الجهاز الكمبيوتر، لان طول ما الساعه والتاريخ مش مظبوطين عمر النت ما بيشتغل. كنت اجي اخش على النت يقول لي بيكتب لي كده مش يعني فين وفين، لحد ما عرفت ان الموضوع ان البطاريه ديت عايزه تتغير. وعلى فكره ما فيش شروحات على اليوتيوب نهائي بتتكلم عن الموضوع ده. فانت اذا جت في اي وقت في اي مره كده ولقيت النت مش شغال عندك او مش عايز يشتغل، رغم ان كل هو متوصل في الجهاز وكل حاجه، بس بتيجي تشغل تخش على المتصفح عشان تخش على النت ما بيجيبلكش، بيقولك ان في شيء في يعني ايه في مشكله. المشكله ديت اول حاجه تبص عليها، بص على التاريخ جنب هو بيبقى في اسفل ايه الشاشه. لقيت التاريخ مظبوط يبقى المشكله يبقى من حاجه تانية. لقيت التاريخ مش مظبوط والساعه مخرفه وكده، يعني ممكن مثلا يجيب لك التاريخ من 2008 2010 اللي هو تاريخ تصنيع المذر بورد ذات نفسها. ده اللي بيبقى لو البطاريه ديت عايزه تتغير بيديك كاتب لك التاريخ بتاع تصنيع المذر بورد. فانت لقيته مثلا 2008 2009 2006 تعرف 2010 تعرف ان كده البطاريه دي عايزه تتغير. وبعد ما تغيرها ان شاء الله وتركب واحده جديده هتبص وتظبط التاريخ. لازم انت لو تظبط التاريخ برضو تاني عشان ايه، وبعد كده تحفظ هو بيقوم حافظ المعلومات اوتوماتيك، هتلاقي النت تشتغل معاك. وبكده هنكون وصلنا لنهايه الفيديو. واذا عجبك الفيديو اضغط لايك وما تنسوش الاشتراك في القناه عشان تشجعونا اللي احنا نعمل لكم فيديوهات جديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة